سلام البنات، اليوم راح نديرو بسكويت بالشوكولا. واش يلزمنا؟ يلزمنا 125 غرام تاع الزبدة، 2 صفار تاع البيض، نخلطوهم مليح بالروبو ولا باليد. زدنا لهم 125 غرام سكر رطب. 125 غرام مايزينا، درت شوية تاع فرينه ونزدت عليها la vanille فانيليا مع 7 غرام تاع خميره كيماوية، ما يعادل نص تاع الساشيه، ونلموها مليح بالفرينه حتى تولي طرية. حليت العجين ودرت دوائر. ندير داخل الدوائر الشوكولا، اي نوع من الشوكولا تكون ذايبه شوية، ماشي ذايبه بزاف وماشي voilà، تكون متماسكة. نغلقوها. وباش ما تخرجنا الشوكولا في الجوانب بوسط الفرشاة، بالفرشيطه نعبزها في الطرف، voilà هكذا، ونديرها في الفرن 180 درجه لمدة 20 ل 25 درجه. وهذا هو الشكل النهائي تاعنا، وبصحه والعافية. voilà.